بسم الله الرحمن الرحيم. مشروع خدمات الطاقة والمناخ هو مشروع اللي جا في واحد السياق. هذا السياق اللي كان واحد التراكم اللي قامت به جهة طنجة تطوان الحسيمة، بحيث أن منذ بداية ديالها خدمت على المجال البيئي والمجال الطاقات المتجددة والتغيرات المناخية، بحيث أنه قمنا بتنظيم، عادي نهضر على من بين 2015 الى يومنا هذا، قمنا بتنظيم لا ميدكوب كليما طنجة، المؤتمر المتوسطي للاطراف بطنجة في 2016. كذلك من بعده ومن بين المخرجات ديالو كانت دار المناخ المتوسطية اللي كانت سابقة من نوعها على الصعيد المتوسطي، اللي دخلوا فيها شركاء ديال دول البحر الابيض المتوسط، واللي المقر ديالها الان بمدينه طنجه، وكتعمل عندها برنامج عمل الى ذلك. من بين المخرجات كذلك خدمنا على من بين الاشياء، يعني كانت هناك عدد كبير من المشاريع، انا كنذكر المشاريع المهمه واللي كتدخل داخل نطاق التعاون اللامركزي اللي كيجمع جهه طنجة تطوان الحسيمة مع جهه جنوب بروفونس الب كوت دازور الفرنسيه. اذا كاين واحد المشروع اللي قمنا بتقديمه في اطار لو فون كونجوان فرانكو ماروكان اللي امتد ما بين 2016 و 2018. هذا المشروع كان الهدف ديالو هو تجميع التجارب الرائده على المجال على الصعيد الوطني وكذلك على صعيد دول البحر الابيض المتوسط فيما يخص هاد خدمات الطاقه والمناخ، بحيث انه هذه التجربه كانت كتوجد بشكل كبير في فرنسا، وبغينا يعني نشوفوا واش كاين تجارب مماثله على الصعيد الوطني. جبرنا كاين هناك تجارب، بحيث انه كاينه في جهه الشرق، جهه طنجة تطوان الحسيمة في شفشاون، في سوس، اذا وفي تونس كذلك، اذا وفي اسبانيا. جمعنا جميع التجارب فيما يخص هذا المجال هذا، وقمنا بوضع واحد المخرجات ديال هذا المشروع هذا اللي كان امتد ما بين 2016 ل 2018، وكانت جهه طنجة تطوان الحسيمة مولاته ب 300 ألف درهم، جهه باكا الفرنسيه ب 300 ألف درهم، الوزارات الخارجيه لومباساد اترافير لومباساد دو فرانس ب 300 ألف درهم، ووزاره الداخليه اترافير لا ديريكسيون جينيرال دو كوليكتيفيتي تيريتوريال ب 300 ألف درهم. دونك هذا لو بروجي اللي عطى واحد الصدى كبير، ويمكننا اننا نخرجوا عدد ديال المخرجات، من بينها اون بواط اوتي، من بينها دي ليفرابل، دي ديبليون، كيفاش خلقنا الشبكه ديال جميع هاد الدار ولا مصالح خدمات الطاقه والمناخ. اذا هذا المشروع يعني نال الاعجاب ديال جميع المتدخلين. دخل فيه كذلك حنا من جهه طنجة تطوان الحسيمة المرصد الجهوي للبيئه والمآثر التاريخيه، ومن جهه باكا كانت معنا لو جروب ديال لي زينيرجي رونوفلابل لو جيريس اللي عطاونا الدعم التقني ولا كومبانيومون سور لو تيران. خدمنا مع جمعيات، خدمنا مع عدد كبير من من الفاعلين على الصعيد الجهوي وعلى الصعيد الوطني وعلى صعيد البحر الابيض المتوسط. اذا من خدمنا هادشي هذا كان تبادل الخبرات، تبادل الزيارات، جاو الناس تونس، جاو الناس ديال كاتالوني، جاو الناس ديال الاندلسي، جاو الناس فرنسا، ودرنا دي جورني ديتود دي شونج اللي مكنتنا باش نخرجوا هاد المخرجات هادو. من بعد شفنا بانه مشروع رائد، بانه مشروع اللي عنده واحد الصدى. قلنا لما لا مع جهه سود باكا نوجدوا لواحد اون ريبون ان بروجي ديال لونيون اوروبيان اللي سميتو اوروبيد، اللي كيمول الانتقال الطاقي في المجال الحضاري. هاد لانتيتولي ديال لاكسيون قلنا حنايا عندنا واحد التجربه اللي نبغيو يعني نخدموا على هاد لابيلا كونديداتور، وبدينا بالفعل. لابيلا كونديداتور كانت اون جانفي 2020، بدينا كنوجدوا لي دوكيومون. لا بروميير ايتاب ولا المرحله الاولى كانت لا ريداكسيون ديال واحد لا نوت دو كونسيبت. كنا متفائلين، قلنا باننا اون فا ياريفي.
دونك واحد فريق تقني بالدعم ديال السياسي السيده الرئيسه، بالدعم ديال الرئيس ديال لا ريجيون سود باكا. قلنا بانه اون فا ياريفي. بدينا حنا لي تكنيسيان ديال لي دو كوتي لا ريجيون طنجة تيتون حسيمه ولا ريجيون سود كنخدموا على هاد لا نوت دو كونسيبت. خدمنا على لا نوت دو كونسيبت، درنا لي غروند لين ديال هاد لو بروجي كيس كون فو حنايا في هاد لا ترانزيسيون انرجيتيك اوربان. قلنا بانه غادي نخدموا على بناء 8 ديال مصالح خدمات الطاقه والمناخ، بحيث ان تكون عندنا واحد العداله مجاليه، بحيث ان كل اقليم يكون عنده هذا لو سيرفيس انفو انرجي كليما. درنا كذلك انه تكون واحد الشبكه ما بين هاد لي سيرفيس انفو كليما او نيفو ديال لا ريجيون، مي اوسي او نيفو ديال المغرب و نيفو ديال لا ميديتيراني. قلنا كذلك الهدف ديال هاد الدور ديال خدمات الطاقه والمناخ انه تكون عندنا واحد الهدف ديالها انها تكون بعدا بنايه ا زيرو انرجي ا انرجي بروبر، وانه تكون مكان ديال التنميه المستدامه ان سونتر دو ديفلوبمون دورابل اللي فيه كيكون تحسيس توعيه ديال الفاعلين المحليين بصفه عامه، من مجتمع مدني، من منتخبين، من اوتور، على حساب واحد ان بروغرام دو فورماسيون. قلنا كذلك الهدف د هذا المشروع من بين المخرجات ديالو اللي ان شاء الله غادي تكون هي انه نديرو لا كرياسيون دي ميتي فير، سيتادير نديرو دي زابيل ا بروجي بور دي جون بورتور دو بروجي اللي غادي يديروا لنا هاد يعني اللي غادي نفينونسيوهم باغ لا سويت توجور من لو بروجي من لو بودجي اللي غتعطيه لنا لا كوميسيون اوروبيان. خدمنا دونك خدينا بانه درنا حنا لا ريجيون شيف دو فيل، سيتادير pour une première la région طنجة تيتون حسيمه غادي تكون شيف دو فيل، سي elle qui va recevoir l'argent. جرت العاده انه كيكونوا دي بارتنير كندخلوا حنا مع لا ريجيون مع لي ريجيون نور وهما كيكونوا شيف دو فيل وحنا كنكونوا ان بارتنير اسوسي، يعني كيعطيونا بعد الدعم بعد لي زاكسيون ولا بعد لي زاكس المحاور ديال بعض المشاريع. ولكن هاد المره هادي كنا حنا جهه طنجة تطوان شيف دو فيل، سيتادير حنا اللي اون فا ريسيفوار د لارجون وحنا اون فا دوني كيلكو بودجي لا ريجيون سود باكا la région de l'oriental باش هما يديفلوبيو un certain nombre d'actions. Donc حنا on va recevoir l'argent et c'est une première au niveau national. يعني راه هذه سابقه وحنا كنعتزوا بها on est vraiment très fiers. Alors من بعد ما تقبلت لنا la première étape la note concept note, دوزنا la deuxième étape. Donc c'est une étape qui était très difficile. Donc pour répondre aux critères d'éligibilité dial le projet, il fallait un certain nombre de documents, il fallait des traductions, il fallait travailler techniquement sur le montage de projet, sur le formulaire de projet. Et le formulaire, c'est pas évident de l'Union européenne. C'est un casse-tête parce qu'il faut justifier le tout, même si on le montage. Donc, on a rempli le projet, des techniciens de la région sud, une équipe pluridisciplinaire au niveau de la région, fait des ingénieurs, fait des administrateurs, sous l'égide de Madame la Présidente ou Monsieur le Directeur Général des Services. On a avancé, on a travaillé jour et nuit parce que le deadline il était limité pour déposer le projet le 20 août. Donc, de continuer, il y a des problèmes très difficiles parce que quand le confinement, pour avoir des documents, c'était pas évident, pour avoir des interprètes pour traduire quelques documents, donc, mais on est arrivé, on a déposé le projet le 20 août et on a, espérons, Inch'Allah, on va l'avoir. 3 mois, le 24 novembre, on a eu une réponse favorable. Le projet a été accepté et il faut préparer un certain nombre de papiers, entre autres la convention اللي غادي تجمعنا مع la délégation de l'Union européenne à Rabat, chose qu'on est en train de faire d'abord. On est très content parce que l'effort déployé par l'administration, par l'équipe technique a été honoré, donc alhamdoulilah. C'est un budget de 35 millions de dirhams étalé sur 4 ans. On a 5 groupes d'activités, qui a la coordination du projet, qui a la construction ou
الاصلاح ديال البنايات على حسب كل اقليم. كنا صيفطنا مراسلة لجميع عمال الاقاليم باش نطلبوا منهم انه soit ils nous mettent à disposition des terrains soit des locaux à aménager de telle sorte انهم كيف ما قلنا يكونوا à énergie positive. ومن بعد نديروا لهم ليكيبمون ديالهم توجور دون لو كادر ديال هذا لو بروجي. غادي نديروا لي زابيل ا كانديداتور ou la manifestation d'intérêt pour la formation, pour la sensibilisation et pour le recrutement de personnel et pour aussi la subvention de quelques projets pilotes innovateurs en matière des changements climatiques, en matière de la transition énergétique dans le milieu urbain. Donc, بالنسبة les partenaires, on est chef de file de projet. On a la région sud qui est copartenaire معنا. On a des partenaires associés qui sont la région de l'Oriental ou la région Catalogne et on a la CRPM ou l'Union pour la Méditerranée qui nous appuie et qui nous accompagne au niveau de ce projet. Donc, كنتمناو بأن هذا البروجي il verra le jour. Normalement, le démarrage de projet غادي يكون en janvier 2021 يعني dans un mois إن شاء الله. وغادي نبداو sur à travers l'exécution de ce projet, Inch'Allah, qui aura des retombées positives sur le territoire de la région. Pour donner l'exemple qu'on est une région pionnière, exemplaire au niveau national, au niveau méditerranéen, en termes des changements climatiques, en termes d'atténuation, en termes d'adaptation au changement climatique. Toujours ce projet, bien sûr, on va faire appel les partenaires qui sont sur place, par exemple la Maison Climat Méditerranien, ils sont là, on va collaborer avec eux et c'est inscrit, et c'est écrit au niveau de le document de projet. Et pour plus de détails, donc l'administration de la région, il va communiquer par la suite à travers des communiqués de presse sur l'état d'avancement de ce projet. Je vous remercie.